XXL Energy Drink، بطولة لبنان لكرة الصالات. 10 أندية: الأشرفية، طرابلس، الجيش، الميادين، بنك بيروت، شويفات، القلمون، USJ، AUST، AUCE. بمرحلة الإياب 3 22 الشهر، بنك بيروت بيتلاقى ضد الجيش 9:30 المساء مباشرة على LBCI باللوجو الأحمر.